برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نج المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم إن لنا إخوة في فلسطين مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا يا رب العالمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من رجس اليهود الغاصبين المحتلين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم أعداء الإسلام والمسلمين الذين يحاربون المسلمين ويعتدون على المسلمين ويعذبون المسلمين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله